السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نصحح هذا ليكزارسيس calculer cette limite. إلا جينا نحسبو مباشرة هاد la limite de cette fonction en 1 égale 0, la limite de cette fonction en 1 égale 0. 0 sur 0 forme indéterminée. كما تلاحظوا هنا عندنا fonction polynomiale sur fonction polynomiale. بما أن هنا فاش عوضنا ب 1 عطاتنا 0، إذا راه نقدروا نعملو هنا ب x moins 1. إذا الخطوة الأولى هي نحاولوا نعملو هنا ب x moins 1 égale la limite quand x tend vers 1, x à la puissance 2021 moins 2021 fois x غادي نردها moins x moins 2020 fois x plus 2020 sur x moins 1 au carré égale la limite quand x tend vers 1. هنا غادي نعمل ب x fois x أس 2020 ناقص 1، وهنا غادي نعمل بناقص 2020 ناقص 2020 x moins 1 sur x moins 1 au carré. كما قلت لكم في الفيديوهات السابقة، x à la puissance n plus 1 moins 1 égale x moins 1 fois x à la puissance n plus x à la puissance n moins 1 plus x à la puissance 1 plus x à la puissance 0 اللي هي 1. إذا هنا غادي نقدروا نعملو ب x moins 1، وهنا عندنا x moins 1، إذا غادي نقدروا نعملو هنا ب x moins 1 égale la limite quand x tend vers 1, x fois x moins 1 fois x أس 2019 زائد x أس 2018 plus x plus 1 moins 2020 fois x moins 1 sur x moins 1 au carré égale la limite quand x tend vers 1, x إذا غادي نختزل ب x moins 1 x moins 1 مع واحد x moins 1 اللي كاينه لتحت، إذا الفوق يبقى عندي x fois x أس 2019 زائد x أس 2018 plus x plus 1 ناقص 2020 على x moins 1. هذه غادي نشرها x fois x أس 2019 هي x أس 2020، x أس 2018 هي x أس 2019، وحنا هابطين يعني x أس 2020 زائد x أس 2019 زائد x fois x هي x au carré و x fois 1 هي x. غنشوفو دابا la limite de cette fonction en 1. هنا le nombre de termes عندنا 2020، هنا x أس 1 دونك 2020 ناقص 1 زائد 1، هذا هو لو نومبر دو تيرم، يعني لو نومبر دو تيرم هو 2020. إذا فاش غادي نعوضو بواحد، واحد بليس واحد بليس واحد بليس واحد، فاش غنعوضوه بواحد هنا، الواحد غيبقى يتعاود 2020 مرة، 2020 في واحد هي 2020، إذا هنا لا ليميت ديال هاد لا فونكسيون هي 2020 ناقص 2020 هي 0. إذا لا ليميت ديال هاد لا فونكسيون en 1 هي 0 ولا ليميت ديال هاد لا فونكسيون en 1 هي 0، إذا مازال فورم انديتيرميني. بما أن هذه فونكسيون بولينوميال وفاش عوضنا فيها بواحد عطاتنا 0، إذا
راه نقدروا نعملو هنا ب x موان 1 إيكال لا ليميت كون x طون فيغ 1. هاد ناقص 2020 غادي نردها ناقص 1 2020 مرة، وكل ناقص 1 غادي نجيبو حتى ان تيرم من هاد لاصوم هذا. إذن x أس 2020 كما شفنا في الفيديوهات السابقة، x أس 2020 ناقص 1 زائد x أس 2019 ناقص 1 زائد x أو كاري ناقص 1 زائد x ناقص 1 sur x ناقص 1 إيكال لا ليميت كون x tend vers 1 x أس 2020 ناقص 1 تساوي x موان 1 فوا x أس 2019 بلس x أس 2018 بلس حتى نوصلو ل 1 بلس كذلك هنا x أس 2019 ناقص 1 تتساوي x موان 1 فوا x أس 2018 بلس حتى نوصلو ل 1 بلس نبقاو غادي بنفس الطريقة حتى نوصلو ل x كاري موان 1 هي x موان 1 فوا x بلس 1 بلس x موان 1 هي x موان 1 فوا 1 sur x موان 1. دابا غادي نختزل ب x موان 1 إيكال لا ليميت كون x tend vers 1. هنا غتبقى ليا x أس 2019 بلس x أس 2018 حتى ل 1 x أس 2019 بلس حتى نوصلو ل 1 بلس هنا غتبقى ليا x أس 2018 بلس x أس 2017 حتى نوصلو ل 1 بلس غادي نبقاو غاديين هكذا حتى نوصلو ل x بلس 1 بلس 1 égale la limite de cette fonction en 1 égale 2020 لأن فاش غادي نعوضو بلو 1 غتجينا 1 بلس 1 بلس 1 2020 مرة. la limite de cette fonction en 1 égale 2019 لي فونكسيون اللي وراها غتكون 2018 وحنا هكذا حتى نوصلو ل 2 بلس 1. إذا la limite de cette fonction en 1 égale 2020 زائد 2019 زائد 2018 بلس 2 بلس 1 إيكال دونك تنعرفو أن 1 بلس 2 بلس 3 بلس jusqu'à n تساوي n فوا n بلس 1 sur 2. إذن هاد لاصوم تساوي 2020 فوا 2021 sur 2 égale à ce nombre. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.